السلام عليكم. اليوم وصفتنا سهلة. رح نعمل الطحينة أو الراشي أو فينا نقول طحينة السمسم. نستعملها مع التراتور، مع صلصة الفلافل، مع صلصات الشاورما، مع الفول، مع الحمص، مع أشياء كثيرة إلى العديد من الاستعمالات. وأيضا فينا نستعملها مع الكباب واللحم بعجين وغيرها. مشاهدينا، اليوم وصفتنا منزلية بامتياز بدون أي إضافات. رح نستعمل المكونات العادية. طبعا مثل ما بتعرفوا انه الطحينة طريقتها بالبيت يعني بتشبه بعضها. اللي بيختلف هي المقادير وبعض الملاحظات وبعض الاشياء ان شاء الله حنبين لكم اياها. خليكم معنا لتعملوا هيدي الطحينة اللذيذة. بداية عندي وعاء بدي اوضع بقلبه سمسم ابيض مش محمص. طبعا هون عندي كوب ونص من السمسم، وبدي ارجع اضيف فوقهم ماء ساخن. هلا ليش عم ضيف ماء ساخن؟ لانه اول شيء بدي نضف هذا السمسم وبدي اعمل عملية طبخ. بدي اتركه تقريبا لمدة 5 دقائق. هيدا عملية الطبخ اول مرة، بعدين بدنا نرجع نوضعه على التحميص. بتساعد انه الطحينة بعدين تبقى عندي وقت اطول. اذا نتركه 5 دقائق على حدا، بنرجع بعدين بنصفيه بشكل جيد. هلا من بعد ما صفيناه وصار عندي جاهز، بدي اوضعه على مقلاة. وهون بدي قلبه على نار خفيفة لحمصه شوي، يعني ما بدي لونه كتير يصير غامق، بدي اياه بس يتحمص وينشف عندي. هيدي العملية قد تستغرق من 7 ل8 دقائق على نار هادية مع التقليب من وقت لوقت، لا يصبح عندي هيدا السمسم ناشف من جديد ولونه يصير شوي مثل ما عم تشوفوا أشقر على خفيف. طبعا هون بدي اوضعه بخلاط كهربائي قوي. فينا نستعمل هيدا الخلاط او خلاط الكوكتيل، وبدنا نضيف بقلبه نص ملعقة شاي من الملح، وبدنا نطحنه بشكل جيد. من بعد ما نطحنه لازم يصير عندي هيك شبه بودرة. مشاهدينا الاعزاء، لازم يطحن عندي بشكل جيد. هلا عندي هون ملعقة طاولة من زيت السمسم. طبعا هيدا بيعطيه نكهة طيبة اذا متوفر عندي. بدي اضيفها واستمر بالخلط شوي لينعم بعد اكتر، يعني ما بضيف كمية الزيت كلها. حطينا ملعقة طاولة من السمسم، طحنا. بنرجع هون عندي نصف كوب من الزيت النباتي. عم بستعمل زيت الكانولا، اكيد فيكم تستعملوا الزيت اللي بدكم اياه. وبدي اضيف هيدا الزيت شوي شوي من على الاعلى كانه انا عم بعمل توم او التوميه. طبعا هيدا الطريقه بتساعد انه ينطحن السمسم شوي شوي، ينمزج وما يصير في عندي انفصال، يعني يصير الزيت فاصل عن السمسم. هلا مثل ما عم تشوفوا هيدي الطحينة صارت عندي جاهزة. طبعا بس اوضاعها على حدا بدها ترجع تشتد عندي وتكون رائعة جدا. هلا مثل ما بتشوفوا عادة انه في وصفات بنحط معها طحين لا يوفر الواحد السمسم ويزيد ويشد هيدا الخليط. طبعا اذا استعملنا كمية سمسم مزبوطة على قد الزيت بيطلع معي الخليط شد. هلا اذا حدا بحب يضيف طحين متعدد الاستعمالات ولكن يحمصه شوي على النار، ملعقتين طاولة فقط لهيدا الخليط طحين القمح الابيض العادي، في يضيف حسب رغبته. او في يضيف ايضا طحين الشوفان كمان ملعقتين طاولة، يعني ملعقتين طعام. او الشوفان العادي بشكل عام هو رح ينطحن. في يختار هيدي او هيدي يضيفها على هيدي الكمية، وفي يعملها مثل ما عملتها انا. شوفوا هيدي الطحينة قديش هي لذيذة. هلا شفتوا قوام الطحين كيف لازم يكون. اكيد بدنا نستعمل خلاط قوي ونطحنهم بشكل جيد بداية. رح ندوقها ونعطيكم الانطباع شو بتفرق عن التجارية. بتفرق شوي بشغلة انه الملح اللي حطيناه
شوي عطى نكهة. عادة تجارية بيجي ملحها خفيف ما بتيجي فيها، ولكن الملح بيساعد لحفظ أكتر. أما غير هيك ما بتفرق، طحنوها منيح بتطلع نفس الشيء، نفس القوة. مشاهدينا الأعزاء، هيدي الطحينة اللي عملناها اليوم بتقعد 3 أشهر خارج البراد، وفيكم تحطوها بالبراد يعني بالثلاجة. زيت السمسم ملعقة طاولة من زيت السمسم كان كافي، عطى هيدي النكهة. انا ما بلاقي انه لازم نعملها بزيت سمسم على الحل مع سمسم. فيكم تستعملوا الزيت العادي مع شوية زيت سمسم بتاخد الطابع العادي للطحينة. وايضا انا استعملت زيت الكانولا اليوم. فيكم تستعملوا الزيت اللي بدكم اياه، طبعا مش زيت الزيتون. مشاهدينا الاعزاء، اللي بدي لكم اياه تابعونا، انتظرونا بحلقات مقبلة، والى اللقاء ان شاء الله. بنشوفكم بحلقة مقبلة.